بهاي ال 5000 راح نجرب ارخص وجبة بالسليمانيه. السلام رحمة عليكم. الوالدك، شيل فلوسك، ما يصير ما يصير. شيل لا، يلا. فلوسك. يلا. رحمة. يلا. انا ابد ما ياخذ فلوس ما منك. يخالف. هذا التمن مال احنا كاكا حمودي. ما شاء الله، هذا التمن التمن كردي. مال وادي، مال وادي. تمن درجة أولى. درجه اولى. اهل السليمانية يحبون هذا التمن كردي. وإيدك. عندنا بسمة يم. عندنا بسمتي هم هذا. يومية. يابسه. كم مرق موجود؟ اربع مرقات موجود يوميا. هسه اليوم عندنا ترشانه ويابسه وسوب دجاج هو. دجاج همين. واهم شيء سوب دجاج، سوب اصفر، وعندنا تبسي. تعال جرب تبسي، شوف ما شاء الله مثل دولمه. هاي تبسي درجه أولى. هذا تبسي، اهم شيء تبسي. تعال، تريد دجاج محشي لو كم نوع بالدهن؟ موجود؟ موجود اثنين. محشي؟ ثلاث نوع موجود، يخليك قطعه منها وقطعه منها. قطعه منا وقطعه منا. موجود. تدلل. الكبده؟ موجودة يلا. كبده. انت الكبده ماكو فرق. احنا بخدمك، احنا بخدمك. حبيبي. هذا كاكا حمودي، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ما عدا خبز وماي وزلاطة. تدري ايش قد فلوس؟ 5000. بدون تصوير همين. بدون تصوير. بدون تصوير وتصوير. نفس الشيء، نفس الشيء، نفس إذا مو الشيء. نفس الشيء. والله احنا لا تجرب. لا لا لا، خلي فلوس. عندنا قوزي هم. عندنا قوزي، هذا مثل قوزي سعر خلي القوزي؟ مثل مكان دجاج يخلي قوزي. هذا يخلي قوزي هيك. ما شاء الله، شلون قوزي؟ مكان دجاج يخلي قوزي يصير 8000، بس كلش عراقي يعني. لحم عراقي. لحم عراقي بالمية ومية، ودجاج هم fresh حي. وين عنوانكم بالسليمانيه؟ شارع سالم صور لك سوري مقابل احنا مأكولات محمد صنقاوي، احنا بخدمكم. يابا اهلا وسهلا بكل محافظات. اذا جيتوا للسليمانيه تعالوا اليوم كاكا محمد وتجربوا اطيب وجبة. احنا بخدمك. واللي ما عنده فلوس من ببلاش. لا يخلي فلوس. مو كل شيء فلوس. خلي فوق راسي. شكرا حبيبي. الله بالخير. ما شاء الله، هذا دجاج محشي دحك. هذا العالم يحبون هذا potato اكثر دجاج. يعني اطيب من الدجاج. اطيب من الدجاج، وهذا دجاج بالدهن. ما شاء الله. ما شاء الله، تعال شوف هذا دجاج، هذا برياني دحك ما شاء الله. تعال، عندنا تبسي هم. من ايش وقت موجودين يوميا؟ يوميا احنا ساعة قبل اذان المغرب الى 1، 2 من الليل. موجود يعني. موجودين. أكل هم. كله موجود اكل، احنا بخدمك. تمن بس، تمن كردي مال وادي مال احنا، هذا تمن مال وادي مال احنا. ما شاء الله، اطيب تمن ما شاء الله.